عياشة اللي قدسوا الملوك تاعهم هذو، عاش سيدنا. يعني عاش يقول سيدنا. عاش الملك. عاش الملك، voilà. معناتها اكثر من 40 مليون مغربي عياشه. لا، مش كامل مع عياشة. خويا، على بالك انا واش نعتبر؟ واحد اللي مثلا ما يقولش عاش الملك، يعني تقصد ضد الملكيه، يكون جمهوري. شوف يا شوقي. انت شوقي عندك مشكل مع الملكيه، c'est لا. عندك مشكل مع الملكيه. يعطيك الصحة. أنا ما شوف، اسمع نهضر معك. احنا جزائريين تربينا، عندنا كرامة. أنا واحد كيما عندنا هذا كرامه، كانوا OK، كي كان الداي كانوا يبوسوا له رجليه الداي، donc هذه حاجة مليحة انك تبوس لا رجل شفتهم انت إنسان كانوا جاي يبوسوا من لي يديه، حضرت انت وشفتهم كانوا شكون كاين كان حاكم دليل. الجزائر؟ وشو كاين دليل، على بالي الداي كانوا حاكمين الدايات. لا، كاين دليل انه يبوسوا له رجليه. الداي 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 الداي. ما نمروش مغالطات يا شوقي، الناس هسنا تعرف. الداي كان هو حاكم الجزائر ولا لا؟ Si، c'est vrai. اي، وكان عنده بيلاط، كان يعني عنده البيلاط تاعو كيما الملوك، كان عنده بيلاط تاعو، كانت فيها حفلات وجاريات، كان عنده الجواري. الله اعلم، هذه الامور هذه ما نقدرش ننفيها وما نقدرش ناكدها يا شوقي. على حكاية الأرجل، تعرف باللي كاينة أغنية من التراث الجزائري، تعرفها يا لا يا تركية؟ أغنية من التراث الجزائري. نسمع بها، ايه نسمع بها. وعلى بالك ولا من بعد روح شوف الكلمات تاعها اللي ما نقدرش نقولها احتراما للناس. donc احنا تسمى هذوك الجهة لجهات اخرى، ولا تروح الانظمة الملكية ولا السعوديه، ولا هما يعني يعتبروا الملوك تاعهم بانهم شخصيات. احنا راهم كانوا حاكميننا عثمانيين وكنا نبوسوا لهم رجليهم على قولة الاغنية تاع لالا الترك. لا، أنا ما نقولش نبوسوا لهم رجليهم. الكراغله كانوا يقدسون الحاكم العثماني، القبائل والامازيغ كانوا دائما رافضين لهذا. الحمد لله انه احنا خاطينا هذه الاشكاليات. شوف شوقي. شوقي، اذا تكلم بمصداقيه. مرات تعرفها، الداي هو اللي كان حاكم وعنده بلاط، يعني كان حاكم على انا قلت لك الطريقة ما تاع نعرف هذاك ما نعرفهاش من تراث ولا من غير تراث. قلت لك سامع بها يا شوقي، ما تقوليش صدمتك ولا ما في قلت. هذه، ما كنتش عارف باللي قلت الداي لك كان راني عنده سامع بها. خلينا لا مش لا، موضوعنا. ماشي أنا هذه برك. كنا نحكوا على كنت عارف. صدام، دخلتني في تركيا، في لا تركيا يا قلت لكم شوقي. ما يا شوقي. تدخلوليش، شوف، ما تدخلوليش انا برك في هذيك المقارنات تاعك، شغل حنا شوكر والباقي راهم يقدسوا في معنى باليش واش حنا العثمانيين. شوف، خلينا نرجعوا موضوع يا شوقي. العثمانيين راهم حطونا تحت رجليهم. شوقي، donc رانا ما عندنا حتى قدره اننا نضحكوا على الناس. شوقي، ما لا نضحكوش، ما جيش بنضحك انا على عندي هنايا تجي على الناس تضحك يا على اي شوقي. واحد نمسح بك تقدر الارض. تخليني نكمل؟ هذا واش اسكت. نعرف. تقدر تخليني.